يسعد صباحكم واهلا وسهلا فيكم فقرة الرياضة. اسمي لوسين واليوم راح ادربكم، واليوم معنا رزان. صباح الخير. جاهزة للتمارين؟ تمارين اليوم من غير اوزان، كتير سهلة انكم تلحقونا فيها. رح نستخدم وزن الجسم، رح نستخدم انه نكون لابسين طبعا shoes رياضة مريح وارضية مريحة ومسافة آمنة. رح نبلش نرفع نبض القلب شوي شوي زي دايما، وما رح نستخدم اليوم اوزان. تمام؟ الظهر مرفوع، عضلات البطن مشدودة حتى انه نحمي الظهر، الكتاف لورا ولا تحت. برافو. بدنا نحرك ايدينا. 4 3 2. okay، رح نعمل نفس، ناخذ نفس، عفوا كمان مرة نفس. jump خفيف. okay، رح نرجع step touch تحت وفوق. الجسم بده ينزل للاسفل وللاعلى. بدنا نرفع درجة حرارة الجسم ونحمل عضلات. 4 3 2. tap للامام باليمين. اسرع شوي. برافو. نفس الشيء باليمين، ننزل لتحت. وزن الجسم على كعب الرجل الثابتة، الكتاف مرتاحين. بدل، ننزل لتحت. نشاط وحيوية اليوم عندنا باستوديو، إن شاء الله الكل تشجع، ترك فنجان القهوة وعم بيشتغل معنا. okay، ننزل يمين شمال، عم نحمي الجسم لسه. طلع الشمال لبرا، طلع اليمين لبرا، طلع الشمال لبرا. برافو. okay، ماشي محلنا. هلا الايدين على مستوى الكتف لتحت، كمان مرة على مستوى الكتف. رح نخلي الايدين فوق على مستوى الكتف، رح نعمل تسكير بهذا الشكل. 4 3 2. ايدين على جنب، رح نضغط للخلف. هلا رح تحسوا انه العضلات المحيطة بمفصل الكتف عم تشتغل. رح نطلع لقدام كمان مرة. خلوا الكف على مستوى الكتف حتى تحسوا بالتمرين اكثر. على الجنب، ضغط للخلف. 4 3 2. نفس لقدام من الاول، ننزل لتحت قد ما بنقدر. كمان جولة. برافو رزان. نرفع راسنا، نظرنا للأمام. بدل. دقن مرتاح، الكتاف مرتاحين. حركة الإيدين زي حركة الجري. 4 3 2 1. مشي. برافو. هلا ايدنا اليمين هون، نفس الايد. برافو. رح يصير في مرشحة من مفصل الكتف للأمام وللجنب. 4 3 2. لقدام، فوق تحت. عم نشتغل العضلات هون، الكتاف. عم بتحسوا بحرق بالعضلة هون، كملوا. إذا إيدكم فوق رح تحسوا بالحرق على مستوى الكتف. كمان 8. okay، هلا طلع علي. رح نرفع الركبة ونلف الرجل من هون، نرفع الركبة ونلف الرجل من هون. يمين شمال، يمين شمال. هلا رح ندخل ايدين، جاهزين؟ ايدينا هيك، نضرب بالكوع. كوع فوق على مستوى الكتف. okay، محل. نفس. فإذا لاحظتوا شغلنا مفصل الكتف، بعدين شغلنا الخصر والرجلين. okay، jab. 1 1. حاول نركز على الكتف، الضربة بدها تكون من الكتف. okay، هلا 1 1، ننزل لتحت. برافو. okay هلا ايدنا هون للامام. برافو. نفس. 4 3. هلا ايدنا للامام هون فوق تحت. جاهزين؟ نفس الشغل اللي اشتغلناه بالايد اليمين هلا رح نشتغل بالشمال. حاول نرفع وننزل لفوق تحت. كمان 8. نفس. عضلات البطن مشدودة، الظهر فوق. عم بتحسوا الحرق بمفصل الكتف. 4 3 2 1. ريح. تعال. حسيتي بالتمرين يا رزان؟ ايدينا هون. هلا رح نعمل hook. نفس الايد. ضربة ال hook بدها تكون كوع على مستوى الكتف. بدل ثاني. كوعنا فوق على مستوى الكتف. برافو. هلا مرة يمين مرة شمال، يمين شمال. برافو. كوع لفوق. okay tap لتحت. رح نرفع نبض القلب هلا شوي صغيرة. جاهزين؟ okay جري خفيف. نضرب رجلينا لورا. رزان رح تعمل ال easy option. اذا بدكم ال option الصعب امشوا معي. رح اضرب كعب الرجل لفوق. رزان رح تضرب الكعب اخف. جاهزين؟ رح نطلع على اليمين. طلع علي. 1 2 3 4. ايدينا هون. برافو. 1 2 3 4. نفس. okay مقص. رزان رح تعمل مشي. ظهر مرفوع. jab hop scissor. 1 2 3 4. ضربة ضربة. 1 2 3 4. مشي رزان. ضربة. okay خلينا على ال jab. 4 3 2 1. نفس. tap بجرينا عادي. nice and easy. جري للامام. jacks. افتح نسكر. تمام رزان؟ برافو. 1 2 3 4. نفس. كمان مرة. ظهر فوق. نضرب الكعب للخلف. tap محلنا. نفس. كل ما تنشط. اشتغلتوا معنا؟ okay هلا باليمين. بالشمال. jab. اذا ملاحظين اليوم مركزين على الكتاف. okay محلنا. ننزل لتحت. الكتاف مرتاحين. ايدينا هون. نثبت على نفس مستوى الكتف لقدام. نفتح ونسكر، برافو. ننزل لتحت أكثر. أصابع رجلينا بيأشروا للخارج، الركب بيأشروا للخارج. okay، إيدينا هون، دائرة صغيرة للخلف. حاول ننزل بوزن الجسم للأسفل وللخلف، دائرة. كف على مستوى الكتف حتى نستفيد، حتى نحس الحرق مزبوط. أسرع، جاهزين؟ برافو رزان. كمان 4، 3، 2، لقدام شوي شوي. جاهزين؟ نفس التمرين، أسرع. قربنا نخلص وعد. حاسين بالشد بالكتاف، عم نعمل shaping. 4، 3، 2، 1، نريح نفس. يعطيكم العافية، إن شاء الله تكونوا اليوم استفدتوا معنا واستمتعتوا بالحلقة. نشوفكم مرة جاي. شكرا للمتابعة، لا تنسوا تشتركوا بالقناة حتى يوصلكم كل شيء جديد معنا.